2. قول قعدتوا قلت علينا خطبة أبو سليمان شو اسمه الشيخ، وإلا ما سمعنا إلا قصف بالطيارة. يخرب بيته شو مجرم، شو ابن شو ابن كلب. لك لما عم تضرب جوامع؟ لما عم تضرب؟ طلعنا لبرا لفوق ما لقينا الا البلاد عم بتعيط وصريخ الناس. لك ليش عم تضرب؟ ليش؟ جوامع، استهداف جوامع تجمعات. نعم. هي هون بيطلع شيء 25 واحد كانوا مصلين هون. 25 واحد كانوا مصلين هون. جامع النعسان هيك يضربوه. شو صار؟